Fat Moss Productions. واللي يحاول يحكي يحط نفسه تابوت نفسياني وحصار الكل يشوف الملوك رجعوا للساحه، يعني الكل هو مليون راجعين يمينك وصار برود. موفي اعصار group الملوك. واقع على المايك يعني الكل سكوت، واللي يحاول يحكي يحط نفسه تابوت. نازلين وحصار الكل يشوت، الملوك رجعوا للساحه يعني الكل all mute. راجعين يمين اكبر شارب ورجال بيكم يحكي، واحدكم جرم يواجهني يظل بس يبكي. تعال يا صفوة عراقية عندي وياك حساب قديم، ما تدري اذا اشوفك راح اخليك تشوف الضيم. خليك مستمع لهانتك وافتح اذنك زين، اذا دخلك براسي وربي اشقك شكتين. كلمة مرة اقولها ما تصير ابد اثنين، شوفني بعدي ما سبيتك لحد الان قاعد اهين. حلفت اني يمين مثل اذولك انا ربي، منزل علي كسره حسبالك من ما في تعدي. لا يا ابن الكلب بعدي ما طلعت كل اللي عندي، لاني من اغني امثالك يقدسون هذا فني. اجت لمنطقتي انت وسلت من ورا العباد، ليش ما خبرتني حتى اشوفك جابت الامهات. بس اعرفك انت شنو، انت من صنف العارات. وصل سلامي لصاحبتك ويقول له انت من عاهرات. تعال يا صف ويا النذر خلي عندك التربية، اهانتك على ايد ما في راح تصير عالمية. نصيحة يا ابو شوارب لا تلعب معايا بالنار، ما علمك الوالد لا تلعب مع الكبار. لا تجبرني يا الكلب اهينك، بين ما جيت اعيدك من اساسك ابيدك، تتخطى حدودك اقطعك من وريدك. اللي بيحير خلي يرد نفس المستوى، ولو التجاراوي ورا keyboard ما سيطرون، شلون لعد اذا ما. يلا عصار نيج خواتم. هذا اول بس ممكن يعتبر من اعصار، لاني هلفي اغلب الشات الى جحيم ودمار. طعنتوني بالظهر بعد ما اقبل اعذار، صار رجع للمايك دقوا صفارة الانذار. راجعين ملوك الشات راجعين الرجع الفات، معتبر نفسي مبيد وانتم مثل الحشرات. نهايتكم الاليمة على ايدي يا ولد العاهرات، يعني مالكم من اعصار مفر يا لوقيه البنات. اريد راس الغبي اللي مسوي group الاجرام، طيب شنو رايك بهال diss حاكم عليك بالاعدام. مارفي واعصار نعلمكم دروس يا ولد الحرام، اسيادك هسه رجعوا ايش قال كلام. نرجع الثاني اللي مسمي نفسه زلزال، لا تخليني هينك وصل خكمية نعال. حرام نسميك رجال وانت ما محسوب على الرجال، كسمك يا الغبي يلا اعلن الاعتزال. لا تنكر يا كلب ما في هو شهرك، تذكر ان كنت تتوسل حتى يفلود باسمك. يبقى ما في تاج راسك ومن الشارع يلمك، امسح طيزك كله دهن قريز وسلم لي على امك. عجبي على الناس يحترموك مهما تدلهم، اعطيهم دروس في الرجولة وابقى افهمهم. لو تجي تقارن تتيه بين نسوانهم او زلمهم، ابقى انا الاستاذ وهم تلاميذي واعلمهم. في ربعنا طبعا جوكر مارفي اعصار برمودا هكر اسطورة سفاح. طبعا هذا ال diss على جراوي عراقية وهم يعرفون نفسهم. على العموم ذاك واحد بيه حيل خليه يرد، وخاصة واحد مسوي نفسه رابر اسمه سفاح الاجرام. اقول لك تعال رده ونفس المستوى. يا ابو مارفي تريد تحكي شيء؟ ايه اني بس اريد اقول انه شات الترس من الجراوي، وهذا السبب اللي خلانا نبعد عن الشات، مو غير سبب مثل ما يظنون الباقين. واحد يجي يشمر وهو ما صار له يومين اصلا بالشات، مثل صفو الانسان القديم. يلا يا خواتي شلة ولاح، peace out.